بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. اخبار نادي الزمالك النهارده يمكن في صدمه للاهلاويه او صدمه لجماهير النادي الاهلي. كانوا متوقعين ان متسيبي رئيس الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف هيعلن زياده عدد الانديه المشاركه في دوري ابطال افريقيا، لان معنى اعلان زياده عدد الانديه ان يكون في فرصه كبيره او ان الاهلي هيشارك في دوري ابطال افريقيا بدلا من المشاركه في بطوله كاس الكونفدراليه. ولكن الراجل كان ذكي جدا النهارده ورمى الملعب او رمى الكوره في ملعب المكتب التنفيذي للاتحاد الافريقي لكره القدم. المكتب التنفيذي اللي فيه مين؟ اللي فيه المهندس هاني بريده. طب المهندس هاني بريده ايه؟ صاحب الاقتراح زياده عدد الانديه. طب معاه مين؟ معاه فوزي لقجع اللي هو رئيس الاتحاد المغربي لكرة القدم، اللي برضك بيؤيد زيادة عدد الأندية المشاركة عشان يتسنى الأندية مغربية أخرى أن تشارك في دوري أبطال إفريقيا. فيبقى في ست أندية مشاركة في دوري الأبطال وكأس الكونفدرالية. الراجل قال لك أي اقتراح لصالح الكرة الإفريقية احنا بنهتم بيه، ولكن يقدم للأمين العام للاتحاد الإفريقي لكرة القدم ومن ثم بيعرض على المكتب التنفيذي. طبعا المكتب التنفيذي هو اللي بياخد قراره. معنى كده ان لسه في امل ان ممكن يطلع قرار. الراجل ما نفاش، كان ممكن يقول الاقتراح ده ممكن ندرسه السنه الجايه او الموسم الجاي، لكن لم يحدد. قال لك ان المكتب التنفيذي هو اللي هيحدد، او اللي هو الجهه العليا اللي هتحدد وتاخد القرار اللي الاتحاد الافريقي هيوافق عليه في النهايه. هل يشارك الاهلي في دوري ابطال افريقيا؟ يعني التصريحات مطاطه تؤكد ان في حاجه خلف الكواليس، ان ممكن يتخذ قرار فعلا بالمشاركه في دوري ابطال افريقيا، لان المهندس هاني ابو ريده شاطر جدا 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 في اقناع زملائه وعلاقته بيهم علاقه جيده جدا، سواء في الاتحاد الافريقي او الاتحاد الدولي لكره القدم. عارفين علاقات المهندس هاني ابو ريده. ممكن بقى زياده ويبقى النادي الاهلي يشارك ويخش بقى زد وسيراميكا كليوباترا في الكونفدراليه مع المصري. يعني بنسبه 50% 50% الاهلي في دوري ابطال افريقيا. الزمالك، موقف الزمالك دلوقتي. الزمالك حاليا بيستعد للاعلان عن المدير الفني الجديد الصربي فوك رازوفيتش. راسوفيتش هيبقى معاه 3 معاونين ومعاه ابراهيم صلاح المدرب العام. هيوصل القاهره خلال ساعات. الراتب بتاعه هيبقى $80,000، كتير قوي على فكره. $80,000 لمدرب صربي في الشهر. يعني بنشوف المدربين في المغرب وتونس والجزائر ودول متقدمه وزي الوداد والرجاء والترجي، مرتبات ما بتوصلش لكده خالص، يعني توصل 20 30 الف دولار. 20 30 الف دولار. فالزمالك فعلا هيجهز له 3 شهور، يعني 240 الف دولار عشان يديهم له. طب ما نستنى الاول، يعني نديله شهر حتى تشوف الراجل هيبقى شكله ايه وعامل ايه واخباره ايه. يعني انا مستغرب يا جماعه، احنا في كارثه موضوع فتره الاعداد دي كارثه. يعني الواحد مش متخيل ان الدوري يوم 20 ولا 21 اغسطس، يعني بعد تقريبا اقل من شهر وانت ما عملتش فتره اعداد لسه. يعني فتره الاعداد دي يعني 45 يوم. انت عندك اعداد قياسات بدنيه وقياسات طبيه وبعدين اعداد بدني وبعدين مباريات وديه. كل ده تعمله امتى وازاي؟ الله اعلم. الله اعلم. يعني شيء غريب جدا، يمكن اول مره تحصل في تاريخ نادي الزمالك ان فتره الاعداد تتاخر بهذا الشكل. دي اول مره في تاريخ نادي الزمالك من 1911 ان اللعيبه قاعده في بيتها اكتر من شهرين. شوف بقى اللي وزنه زاد واللي هتخش الموسم الجديد ازاي؟ ده انت كمان داخل على دوري ابطال افريقيا. يعني اتمنى طبعا الامور تستقر وتبدا فتره اعداد. يعني دي بتدي حاله من عدم التفاؤل، ولكن كل شيء جايز. والزمالك دايما بيخرج من المحن.
أقوى وأقوى وأقوى.